السلام عليكم فاطمة، ها نو مازال ما نعشتش، راني هنا في ال centre-ville نوريك شوية تشوفي البلاد في الليل. هذه يقولوا لها يسميوها البلاصة هذه False Creek، هذاك وسط المدينة تشوفي فيه من هنا، وهذا القرية الأولمبية من قبل بناوها هذه القرية الأولمبية. وهنا تشوفي هذيك القبة هذيك تشوفي فيها حديدية، هاي تشوفوا هذه هذيك يعيطوا لها Science World، حاب يقول عالم العلم، Science World. ها شوفوا هاني هنا، ومن هنا من الجهة هذه كاين ستاد، هذاك شوفوا فيه stade BC Place، British Columbia Stadium. وندير معك دورة شرفية سيدي، ها دورة شرفية 360 درجة. هنا مع الماء، أو الماء هنا كاين الناس يباتوا في فلوكات، هاي فلوكات هنا في البحر يباتوا فيها، ما يخلصوني كراني والو. Anyway وانا كتشوف يما راني كما يقولوا راني لاباس الحمد لله، وان شاء الله تكوني انتي لاباس يما، تهلاي في روحك واك وخرج يقول فوزي يخرجك يديرلك النقاهة. يا والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، وإلى اللقاء في الحلقة القادمة إن شاء الله. السلام عليكم.